بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله، ومن شر حاسد إذا حسد. يا منان يا ديان يا برهان، يا الله يا الله يا الله. يا كبير يا حفيظ يا غفور يا شكور يا مقيت يا حسيب. يا غفور يا رب يا مقيت يا رب يا كبير يا رب. يا الله يا حسيب يا الله يا حفيظ يا الله يا شكور. هو الله القابض، هو الله الباسط، هو الله الخافض، هو الله الرافع. يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع. يا خافض الرافع يا قابض الباسط. يا شهيد يا الله يا معطي يا الله. يا مانع يا الله يا خافض يا الله. يا رافع يا الله يا وكيل يا الله. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. يا غني المغني، يا الله يا رب يا غني المغني. يا الله يا رب، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر، يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن. يا رب يا الله يا رب، يا رب يا الله يا رب. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم أكثر ماله وولده، وبارك له فيما أعطيته. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عن من سواك. يا الله يا الله يا الله، ومن شر حاسد إذا حسد. يا منان يا ديان يا برهان، يا الله يا الله يا الله. يا كبير يا حفيظ يا غفور يا شكور يا مقيت يا حسيب. يا غفور يا رب يا مقيت يا رب يا كبير يا رب. يا الله يا حسيب يا الله يا حفيظ يا الله يا شكور. هو الله القابض، هو الله الباسط، هو الله الخافض، هو الله الرافع. يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع. يا خافض الرافع يا قابض الباسط. يا شهيد يا الله يا معطي يا الله. يا مانع يا الله يا خافض يا الله.
يا رافع يا الله يا وكيل يا الله. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. يا غني المغني يا الله يا رب يا غني المغني يا الله يا رب. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن. يا رب يا الله يا رب يا رب يا الله يا رب. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك. يا الله يا الله يا الله. ومن شر حاسد إذا حسد. يا منان يا ديان يا برهان. يا الله يا الله يا الله. يا كبير يا حفيظ يا غفور يا شكور يا مقيت يا حسيب. يا غفور يا رب يا مقيت يا رب يا كبير يا رب. يا الله يا حسيب يا الله يا حفيظ يا الله يا شكور. هو الله القابض هو الله الباسط هو الله الخافض هو الله الرافع. يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع. يا خافض الرافع يا قابض الباسط. يا شهيد يا الله يا معطي يا الله. يا مانع يا الله يا خافض يا الله. يا رافع يا الله يا وكيل يا الله. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. يا غني المغني يا الله يا رب يا غني المغني يا الله يا رب. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن. يا رب يا الله يا رب يا رب يا الله يا رب. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته.
اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك.